السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم ان شاء الله حنقدم لكم كنافة تركية، الناس الكل تحبها. donc جميع واحد اللي جا لتركيا راني متاكدة باللي كلاها وعجباتو. donc voilà، انا درتها plusieurs fois في les lives. اليوم j'ai décidé et puis طلبتوها باش نديرها فيديو. واش نسحقوا في هاد الكنافه؟ نسحقوا القطايف هادو مع الرقاق، هاد القطايف الرقاق كامل راهم متوفرين في بلادنا، متوفرين partout. donc voilà، نقطعوهم، ما نخليوهمش طوال، حنا نقطعوهم هكذا، ما نخليوهمش بزاف طوال. voilà، نسحقوا شوية زبدة. انا la quantité ما نقدرش نعطيكم exacte parce que ça dépend فاش طيبوها، ولا طيبوها في pour كيما هادي pour deux personnes، deux trois personnes، هاد المقله هادي. donc شوفوا نتوما وشحال راكم، c'est-à-dire في الدار تعرفوا، يعني au fur et à mesure الانسان يعرف. ابداو ديروا par les petites quantités هادوما. donc voilà، هنا عندنا exactement à peu près، ما نقدرش نقول لكم exactement، عندي à peu près 100 غرام، 100 غرام تاع القطايف، 100 غرام ولا 120 غرام maximum. هنا عندي مغرفه تاع العشاء à peu près 80 غرام تاع الزبدة. عندي le fromage اللي نديرو فيها. الفروماج لازم يكون كيما هاد le fromage، ماشي spécial كنافه. درت هنا في تركيا بال fromage spécial كنافه ما عجبنيش، donc هذا تاع الكويماك. La dernière fois درت الكويماك، قعد لي ال fromage، je peux l'utiliser تاع الكويماك. تقدروا ديروا الشيدار، تقدروا ديروا، المهم فرماج اللي ما يكونش مالح بزاف. voilà، donc voilà، انا حندير هذا، تقدروا ديروه هكذا comme تقدروا ديروه râpé. Donc voilà، ونسحقوا bien sûr الشربات. الشربات هي الاولانية اللي نحطوها طيب parce que لازم تكون باردة كي نسقيو الكنافه ديالنا. هنا في تركيا الكنافه عند في les magasins spécial كنافه يقدموها لنا ça dépend، c'est-à-dire الموسم اللي نروحو ناكلو فيه الكنافه يقدموها لنا avec les fruits de saison. يحطوا لنا par exemple في زمان الشتاء تشينا، المندارين، des bananes، يحطوا يعني والمكسرات، ويحطوا تاني معاها كويس الصغير هكذا تاع الحليب. donc voilà، باش ما تقهمكش. Donc هذه هي حكاية الكنافه. المهم نبداو على بركة الله. نديرو، انا حندير une petite quantité كيما راكم تشوفوا، environ نص كاس تاع السكر. هنا الكنافه ديالنا ماذا بينا الشربات تكون عقده، راني حندير انا كيله بكيله. voilà، نص كاس تاع السكر مع نص كاس تاع الماء، ونديرو bien sûr كالعادة une tranche de citron. نخليو الشربات ديالنا تغلي هي الاولى، ندوبو entre-temps الزبدة. voilà، alors اللي عنده هادو تاع spécial كنافه، انا عندي الكبير وعندي صغير، يدير فيهم. انا مانيش راح ندير فيهم parce que je préfère ندير في المقله باش نوريلكم très bien. على بالي بلي المقله راهي متوفرة في كل دار، ماشي كيما هادو. بالك الانسان يشوفني درت فيه هادو يقول لك لازم هادو، ولا non، ماشي لازمين هادو spécial كنافه، ماشي لازمين. راح ندير في المقله ordinaire. voilà، هذه هي. حنا نستناو الشربات ديالنا تغلي. de préférence، شوفوا، من الاحسن كيش يقولوا هذاك المثل algérien تاعنا ولا algérois، je pense algérois، اللي يشقى على نسيبتو يفجرها مسكينه. Donc voilà، كي واحد يشقى يدير كنافه يديرها بالطبع والشان، يديرها avec du beurre، يديرها بالزبده باش تجيه بنينه وتجيه، parce que بلا مارغارين يعني à moins que على بالي بلي الزبدة راهي غاليه، راهي غاليه، à moins que واحد يخلط. جربوا يعني pour les gens qui peuvent pas se permettre d'acheter le beurre، يديروا beurre margarine ولا. Voilà، هذه هي. حنا كي ندوبو الزبدة bien، هنا الزبدة راهي دابت. بسم الله، نبداو على بركة الله. نشمخو هاد القطايف ديالنا، on essaye نديرو لهم الزبدة partout. Voilà، donc واش نديرو؟ نحكمو حنا المقيله ديالنا، نديرو attention، il faut نحلوها bien، ما نخليوهاش يعني ما نخليوهاش هكذا من محكومة. نديرو نغطو le fond، voilà باش ما نديرو، il faut pas mettre beaucoup، ما نديروش بزاف القطايف. حنا واش نديرو؟ نغطو le fond تاع المقله. Voilà، هذا راه خشين بزاف، نقصولو ونحطو الفرomاج ديالنا كامل. ولا غير قطعت على الزهر، راهو جاني juste très bien. Donc voilà، ونعاودو la même opération، نغطو الفرماج كامل بالقطايف. Alors شوفوا كي نغطيو bien الفرماج كامل بالقطايف، واش qu'est-ce qu'on fait؟ On tasse هكذا هكذا، il faut tasser باش ما تجيناش عالية بزاف كيما راكم تشوفوا. Voilà، on tasse bien. وين راه يبان شوية الفرماج نزيدو نغطيو باش ما ينحرقش، باش الفرماج ما ينحرقناش. Voilà، ونحطوها دركا طيب à petit feu، ما نقويولهاش الفرنو، نحطوها طيب à petit feu. Voilà، normalement راكم تشوفوا le feu ما راهوش قوي، نحطوها طيب في غردها. À petit feu. الشربات ديالنا راهي طيب حوالي 15 دقيقة، نخلوها طيب تعقد لنا شوية، يعني تعقد شوية، ونطفي لها الفرن نخليها تبرد. Voilà، انا حنطفي الفرن. هاي ديك الشربات انا نخليها تبرد، نحيو لها هاد القارص، هاد la tranche de citron، ونخليوها تبرد. Voilà، انا هنا حنقلبها تبسي. الا par exemple تقلبوها وتصيبوها مازال ما طابتش، تقدروا تعاودوا تردوها، aucun problème. الا شفتوها même par exemple مازالها كيما هادي ما طابتش bien، شوفوا مازالها هنا شوية بيضاء، مازال نزيد نعاود كي تحكم روحها le côté التحتاني على الوجه الاخر نعاود نقلبها، لازم تتنحى bien dorée، تكون طايبه très très bien. Donc voilà راني قلبتها الكنافه، c'est bon راهي طابت très bien. Alors شوفوا هكذا سخونة، ندير لها الشربات، شوفوا la texture تاع الشربات. نزينوها بشوية تاع ال pistache. هاي ليك الكنافه ديالنا. Donc انا نقسمها باش نوريها لكم كيفاش جات لداخل. Donc voilà حنا واش نديرو، نقسمو الكنافه ديالنا. Voilà. وتجيكم ما شاء الله. شوفوا الفرomاج، وما لازمش تجي خشينه الكنافه، تجي هاد l'épaisseur اللي راكم تشوفوا فيها. Voyez، بسم الله. والله ما شاء الله. Voyez، شوفوا Voilà، شهيتكم في الجنة. Voilà مع كويسة تاعي، c'est un vrai bonheur ما شاء الله. هذه هي الكنافه ديالنا، نتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتاكلوها ان شاء الله بالصحة والهنا. Voilà، نقول لكم بقاو على خير، ولا عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime وعبزوا على كلوش باش يجيبكم الوصفات. نقول لكم بقاو على خير، انتهلاو في روحكم، في امان الله، ان شاء الله في الملتقى. Görüşürüz.